السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في الفورماسيون ديال اليو ام ال. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد لو دياغرام اللي هو لو دياغرام دو كا ديوتيليزاسيون اللي كيف ما شفنا في اللايف، اللي نورمالمون هو واحد لو دياغرام اللي كنيتيليزيوه بزاف سورتو باش نسبيسيفيو نورمالمون لي انتراكسيون اللي كتوقع ما بين ان utilisateur اللي كياخذ لو نون ديال الاكتور في هذا لو دياغرام et le système ou bien l'application. Inch'Allah غادي يكون هذا لو كور sous forme ديال لي بوين وغادي نحاول نبارطاجيه معكم ان شاء الله وعلى بركه الله. كيف ما قلنا هذا لو دياغرام هذا دو كا ديوتيليزاسيون هو واحد لو دياغرام اللي كنخدموا به بزاف باش كنسبيسيفيو اي انتراكسيون نورمالمون سي بور ايدونتيفي ان فيت ماشي سبيسيفي ايدونتيفي نورمالمون لي انتراكسيون اللي كتوقع ما بين ان سيستيم ou les acteurs. Normalement, أول définition غادي نحاول نشوفوها هي acteur اللي كتقول لنا أنه هو واحد chaque normalement هي chaque entité physique ou morale. Ça veut dire quoi entité? Ça veut dire normalement هي واحد la personne اللي كتاخذ le rôle soit physique ou bien moral. شنو هو la différence بيناتهم؟ physique une entité physique هي واحد la personne qui existe vraiment. Par exemple عندنا une personne physique comme بحال انا انت etc. Une personne morale كندويو par exemple على les entreprises كندويو على les applications. Par exemple là نقدروا ندويو على les applications. هنا كندويو par exemple على un vrai utilisateur. Donc acteur هو chaque entité physique ou morale اللي كتinteragit directement avec l'application, directement ou bien indirectement avec l'application. Donc هنايا في لي دياغرام كيكون هاد لاكتور كتكون عنده واحد لو سيمبول كنديسينيوه بحال هكا وكنديرو هنا لو نون اول رمز. دونك هكا كيفاش كنسبيسيفيو لي اكتور. كنسبيسيفيو لاكتور بحال هكا الا كان اكتور بريمير وكنديفينيوه بحال هكا الا كان سكوندير. باغ اكزومبل هذا هو لو كليون هذا هو لو نون. كيفاش بريمير و سكوندير؟ لا ديفيرونس بيناتهم هو انه لو بريمير هو اللي كيانتيراجي ديريكتومون افيك لابليكاسيون. نعطيكم مثال هو باغ اكزومبل عندنا كليان اللي باغي يمشي روتيري لارجون من لو غاب هو داك ديستريبيوتور دارجون. عندنا هنا ان يوتيليزاتور اش غيمشي يدير روتيري de l'argent. Mais هو غيروتيري de l'argent. Mais قبل ما غيروتيري de l'argent غادي يمشي لواحد لو سيستيم d'autorisation qui s'appelle واحد لو سيستيم d'autorisation. غادي نشرح لكم كيفاش مي ماشي هكا لي زيتاب. كيكون واحد لو سيستيم d'autorisation اللي كيقول لنا واش هاد ليوتيليزاتور سيستيم d'autorisation اللي كيقول لنا واش هاد ليوتيليزاتور عنده l'autorisation باش يروتيري l'argent من هاد لا بنك. دونك هاد l'autorisation هادي كدار بواحد لوطر هادي سي اون اب 2 كتكون واحد لابليكاسيون واحده اخرى اللي كدير هاد لوتوريزاسيون. دونك هذا كنسميو اكتور سكوندير وهذا اكتور بريمير. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس. شفنا لا ديفينيسيون ديال اكتور، شفنا لا ديفيرونس بيناتهم. ماتنو دابا كيف ما قلنا انه ليوتيليزاتور او بيان هاد لو دياغرام سو شارج انه يديفيني لنا لي انتراكسيون اللي كتوقع ما بين ان سيستيم وما بين هاد لاكتور. دونك السيستيم كنديفينيوه بواحد لو كارو بيان ريكتونغل بحال هكا. هذا هو السيستيم وهنا كنديروا لو نون ديال السيستيم. باغ اكزومبل غنديروا حنا كور 1 كيديفينا بحال هكا. دونك هذا كيكون ان باكيج. هنا على برا كنديفينيو لي اكتور ديالنا كيكون باغ اكزومبل اكتور 1 اكسيتيرا جوسكا اكتور ان. هنا كيكونوا لي سكوندير راهم عندهم الرمز ديالكم. ولي اكسيون سافو دير كوا؟ هاد لي اكسيون سافو دير هذوك لي طاش اللي غادي ندير في لابليكاسيون كنديفينيهم بحال هكا. سافو دير هاد لاكتور غيدير هاد لا طاش 1 اكسيتيرا طاش 1 و حتى السكوندير كتكون عنده طاش 1 حتى لطاش 1. دونك كنديفينيها هذه كتسمى اون اسوسياسيون. كنديفينيها بحال هكا كتبدا من هنا وكتسالي هنا. دونك خط لطاش 1 لطاش 2.
البروبليم اللي كيوقع هو انه هاد لي طاش كتكون بيناتهم واحد لا كومونيكاسيون. انا نعطيكم دابا واحد ليكزومبل ديال ان سيستيم كيفاش كنديروا ليه. دونك غادي ناخذ ان اكزومبل ديال ريلاسيون جوست اكتور association acteur cas d'utilisation حيت هذه كتسمى une cas d'utilisation هذيك السياكل ديال par exemple un logiciel qui nous permet de gérer les fichiers. donc غادي نحاول نديسيني لو سيستيم ديالي. ناخذ لو نون، انا ما كرسمش مزيان حيت باقي ما ولاش على لوتي جديد. دونك غنسميه par exemple logiciel de gestion ou bien de partage de. دونك هنا هذا هو لو نون. هوب غيكون عندنا ان utilisateur un user اللي كيدير par exemple le télécharger fichier. Ça veut dire importer ou les télécharger fichier. Ou toujours quand utiliser le verbe. Il supprimer le fichier ou il modifier par exemple le fichier. Modifier le fichier. Nous par exemple هنا secondaire qui s'appelle ordinateur. ما كنكتبش مزيان mais bon secondaire. لاش غيدير حتى هو ملي كنتيليشارجيو باغ اكزومبل لو فيشي، ملي كنتيليشارجيو لو فيشي ولا كنبغيو نسبريميو، خذوا اكزومبل كيتيليشارجي حتى هو هنا. يعني بحال هذا حتى هو نديرو اون ابليكاسيون كيجير حتى هي لي فيشي، حتى هي كتقدر تيليشارجي ان فيشي سبريمي فيشي موديفي الفيشي في ميم ابليكاسيون. يعني بحال هذا سي ان ابي دو تيليشارجمون. كاينين دي ابليكاسيون نسميوها ابليكاسيون ولا اورديناتور اللي كيدير حتى هو لي ميم طاش. نتمنى انكم فهمتوا. لحد الان شفنا جوج ديال لي نوسيون او بيان 3 ديال لي نوسيون. النوسيون الاولى هي اكتور، النوسيون الثانيه هو اليوز كيس او بيان لي كا ديتيليزاسيون. وشفنا اكتور secondaire. شفنا لي ريلاسيون ce sont des associations cas d'utilisation acteurs. وشفنا لا نوسيون ديال groupage ou bien هو هاد الريكتانكل كيفاش كنيتيليزيو ou bien كيفاش كنديسينيو لو دياغرام. مانتنون خاصنا نشوف واحد الحاجه اللي مهمه بالنسبه لي انا اللي كنشوفها مهمه، اللي هما لي ريلاسيون اللي كاينين كيما لي ريلاسيون entre cas d'utilisation. كاين عندنا plusieurs ريلاسيون. اول حاجه ou bien اول وحده هي include ou bien en français l'inclusion. L'inclusion définit l'obligation. Ça veut dire quoi l'obligation? Ça veut dire انه واحد لا طاش هذه كتسمى include، هي واحد لا طاش اللي مهم نديروها باش واحد لا طاش اخرى دار. نعطيكم اكزومبل. انا مثلا مشيت مثلا في هذا لو سيستيم ديالنا، ندوي على هذا ليكزومبل ديال السيستيم ديالنا و بغيت باغ اكزومبل نتيليشارجي لو فيشي ديالي. يعني مثلا هنا غادي ندير ديريكتومون عندي ليوتيليزاتور، عندي اليوزر بغا باغ اكزومبل يتيليشارجي الفيشي. دونك غندير تيليشارجي الفيشي، غندير انا تيليشارج. مي باش يتيليشارجي الفيشي ضروري خاصو يدار ويدوز من لوطونتيفيكاسيون. دونك ضروري خاصو يدير s'authentifier حيت قلنا اننا كندويو بلو فيرب. باش نديفيني ديك لا ريلاسيون ديال لوبليغاسيون ديال التيليشارجمون مع لوطونتيفيكاسيون كندير include. ça veut dire quoi? ça veut dire ان هاد لا طاش ou bien هادي الواحد راها ضروريه باش تيكزيكيتا هاد لا طاش. دونك هاد الفلاش كيقول لك ان هاد لا طاش راها ضروريه لهادي، ما تعكسوهمش، ماشي بحالك، ماشي الكونترير. يعني ان باش ندير هادي خاصني ندير هادي هي الاولى. دونك هي اللي كيلصق فيها الفلاش. دونك حداو من لو سونس ديال الفيشي، راه هادي هي الصحيحه. هادي كتسمى لا ريلاسيون انكلود. نمشيو للثانيه هي لو كونترير ديالها. ça veut dire واحد لا طاش اللي مهمه مي ماشي اوبليغاتوار، هي extend ou bien l'extension. extended بالانجلي ou بالفرنسي هي extension. هذه هي نيميرو 2.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire أن هذه هي bon في اللوجيك هذه هي تقريبا A يعني A حيت عندها لو سونس ديال لوبليغاسيون وهذه هي تقريبا ça veut dire أنه واحد لاطاش تقدر دار مي ماشي اوبليغاتوار يعني إلا مشيت درت تيليشارجي اكستاند سوتونتيفيي كنقول أنني نقدر ندير تيليشارجمون بلا لوثنتيفيكاسيون دونك ça dépend le besoin par exemple نعطيكم واحد ليكزومبل وهنا غنمشيو لا بنك لا بنك باغ اكزومبل لا هنا غنمشي باغ اكزومبل عندي ان utilisateur اش بغا يدير مشى يدير واحد يغوتيري د لارجون غوتيري كيف ما قلنا في الاول غوتيري د لارجون هو بغا يغوتيري د لارجون مي يقدر يدير واحد لاطاش هي فيريفي السولد فيريفي السولد هاد لاطاش ماشي اوبليغاتوار باش يدير هادي هاد لاطاش ماشي اوبليغاتوار باش يدير هادي دونك هادي كندير ليها نقدر ندير ليها extend ça veut dire انه قبل ما يغوتيري د لارجون يقدر يفيريفي لو سولد مي ماشي اوبليغاتوار دونك هادي كنعكس دونك هادي شوفوا الفلاش ديال انكلود غتبداو تدوخوا الفلاش ديال انكلود كيدار بالنسبه لاطاش اللي اوبليغاتوار مي لو كونترير يعني ما نديرش ليها بحال هكا ça veut dire ان غوتيري د لارجون هي اللي اوبليغاتوار يعني الا بغيت نديرها مي فيريفي د لارجون ماشي اوبليغاتوار دونك هذاك الشيء علاش درتها هنا درت الفلاش هنا انا شاده بحال هكا كنقول انا اوثنتيفي اوبليغاتوار دونك هادي دونك بالنسبه للكليان ليتيليزاتور الا بغى يغوتيري د لارجون هي لاطاش اوبليغاتوار دونك هي اللي كندير لها الفلاش هادي ماشي اوبليغاتوار دونك هكا باش ما كندوخش هكا فاهمها دونك هادي اكستند بقاو لينا نشوفوا ليغيتاج بلا ما نشوفوا لي بوين ديكستونسيون اي لا كونديسيون ديكستونسيون نخليهم حتى لابري تنشوفوا واش هاد لا ميثود ديال الشرح عجبتكم بحال هكا ولا ندوز لي ديابو هذا باش نشوفوا بون هذا راكور غير انتروداكسيون لهاد لا ميثود واش عجبتكم انني نكمل اليوم بحال هكا سينون نرجع لا ميثود القديمه ديال لي دياغرام ونبقى نشرح بحال هكا دونك لا ميثود كيف ما قلنا لا ريلاسيون الاخرى اللي باقا اللي هو ليغيتاج وما ادراك ما ليغيتاج فيما مشينا كنلقى دونك ليغيتاج كيف ما قلنا وكيمكن لنا اننا نديفينيو واحد سبيسياليزاسيون ديال واحد الكا ديتيليزاسيون كيفاش سبيسياليزاسيون فات دونك ديجا ليغيتاج ملي كندوي على ليغيتاج كندوي على دو سونس كاين جينيراليزاسيون وكاين سبيسياليزاسيون بنادم خاصو يفهم هاد لي طاش دونك كتكون عندي واحد لاطاش واحد لاطاش مير هي لاطاش الاولى كيكونوا عندنا طاش في وندير هنا 1 وندير هنا طاش في 2 درت ليغيتاج هوب درت ليغيتاج دونك هادي طاش في 1 وهادي طاش في 2 ملي كندوي بحال هكا هاد لو سونس كندوي على سبيسياليزاسيون علاش حيت كنمشي من لو كا الجينيرال وكنبقى غادي وكنسبيسياليزي ملي كندوي على لو سونس الاخر كندوي على جينيراليزاسيون دونك هادو هما لي دو سونس دونك ليغيتاج كيعطينا نورمالمون ليغيتاج كيعطينا لا سبيسياليزاسيون هاد لو سونس يعني كنمشي من الطاش الكبيره وغادي وكنسبيسيفي لي طاش انا نعطيكم ان اكزومبل ندوي على داك لو كا ديال تيليشارجمون ديال لي فيشي درنا تيليشارجي فيشي télécharger fichier نقدر ندوي على plusieurs téléchargements donc soit télécharger fichier texte هنا نقدر ندوي على doc par exemple pdf وهنا ندير télécharger par exemple télécharger fichier media فهمتوا يعني هاد لو كا تيليشارجي فيشي هو الاولاني هو الجينيريك ولكن سبيسيفيت هنا في لابليكاسيون كاين باغ اكزومبل سوا تيليشارجي فيشي بي دي اف غيكون واحد تريتمون اخر تيليشارجي فيشي ميديا غيكون فيه تريتمون اخر باغ اكزومبل دونك هادو سو سون دي اكزومبل ديال كيفاش تيليشارجي باغ اكزومبل ان فيشي حنا دوينا على ليغيتاج باقيين لي بوين ديكستونسيون
نورمالمون هما واحد الحوايج اللي غنشوفوهم ان شاء الله ابخي. نسيت واحد لو بوين هو التيليشارجمون او بيان ليريتاج. هادو نورمالمون سو سون لي ريلاسيون اللي كاينين اونتر لي كا ديتيليزاسيون. كيف ما كتشوفوا كاينين لي كا ديتيليزاسيون، مي كاينين دي ريلاسيون حتى هما اونتر لي اكتور. Entre les acteurs. Par exemple, un utilisateur, un user, qui dit donc les tâches de télécharger fichier, par exemple. Télécharger, ما نبقاش نكتب انا كل مره télécharger كامله، télécharger fichier, etc. Donc ديك بلا ديال modifier, etc. مي كاين واحد اليوتيليزاتور اخر اللي هو l'administrateur. admin حتى هو كيقدر يدير هاد لي تاش كاملين، ولكن ان اجوتي لهم باغ اكزومبل supprimer compte. supprimer compte. Par exemple, l'admin qui peut télécharger un fichier, modifier le fichier, supprimer le fichier, mais il peut supprimer le compte de l'utilisateur. Donc, je vais éviter l'écriture. اش كنديرو كنحيدو هذا، كنحيدو هاد القضيه، كنسوبريميو هادو وكنديرو ليغيطاج. دونك هذه هي السوليسيون. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان l'admin يقدر يدير كاع لي تاش اللي كيديرهم ليتيليزاتور بلوس هادي. فهمتوا؟ دونك هادي كنحيدوها، دونك باش ما كنبقاوش نكثروا علينا بهذوك الخطوطه كنحيدوهم. الا كان l'admin ou bien un acteur 2 acte 2 هذا acte 2 acte 1. يعني اش كنقولوا ان acte 2 كي ادوبتي يعني ولا كي ايريتي كاع لي تاش اللي كيقدر يديرهم الاكت 1 بلوس لي تاش affecter l'acteur 2. هادو كيتسماو relation entre وهي الوحيده اللي نقدروا نديرو اللي هي ليغيطاج. دونك pour récapituler قلنا ان le diagramme de cas d'utilisation هو واحد الدياغرام qui nous permet de définir ou identifier en fait les relations ou bien les interactions اللي كتوقع ما بين un acteur et واحد le cas d'utilisation. L'acteur, il y a toute entité physique et morale qui peut interagir directement ou indirectement avec l'application. On définit les deux, secondaire et primaire. Donc, je fais l'exemple de GAP ou définit les cas d'utilisation. Les cas d'utilisation, on a les tâches qui peuvent dire un acteur ou spécifier un cercle. Après je finis le sens ou bien la notion liée au groupe. قلنا أننا كنغروبيهم في واحد rectangle بحال هكا، و les relations ou bien les associations simples كتوقع ما بين acteurs au cas d'utilisation كنسبيسيفيوها بهاد الخط هذا. و après je finis les relations entre les cas d'utilisation. وأول وحدة شفناها هي اللي include وقلنا أنها اللي كتعطينا l'obligation. وشفنا اننا باش نتيليشارجيو باغ اكزومبل فيشي ضروري ندوزو من لوثنتيفيكاسيون. شفنا اكستاند او بيان ليكستونسيون اللي هي قلنا انها تقدر تكون او، يعني ان واحد لاطاش كتكون اكزيست مي ماشي اوبليغاتوار بور ليكزيكسيون ديال لوطخ تاش. وكاين ليغيطاج اللي كيقول لنا لو سونس ديال سبيسياليزاسيون. وشفنا ليكزومبل باغ اكزومبل كيفاش نتيليشارجيو فيشي، يعني في لابليكاسيون ديالنا الا بغينا تيليشارجيو فيشي كاين بليزيور تيب دو تيليشارجمون باغ اكزومبل سوا تيليشارجمون دان فيشي تكست او بيان تيليشارجمون دان فيشي ميديا. مي علاش كاين اللي غايقول لي علاش درنا ديطاييناهم بحال هكا؟ باغ اكزومبل هنا نقدر ندير تيليشارجمون فيشي تكست ديريكتومون، مي هنا باغ اكزومبل كيقول لك خاصك تشوايي الفورمات، تشوايي الكاليتي اكسيتيرا باش يتيليشارجي. دونك كاين هذاك الشيء علاش درنا هاد سبيسياليزاسيون. وشفنا لي ريلاسيون اونتر اكتور، وقلنا ان لا سول او بيان لا سول ريلاسيون كي اكزيست بالنسبه لي اكتور هو l'héritage, et qui nous permet par exemple pour l'acteur 2 de prendre toutes les tâches que l'acteur 1 peut les exécuter, etc. Donc نتمنى انه تكون عجبتكم هذه الميثود ديال ليكسبليكاسيون او طون ديريكت. سمحوا لي شويه على الخط، مي قبل ما ننسى الا ما عجبتكمش ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في الكومونتير. بالنسبه لا بارتي تي دي غادي ان شاء الله نديرها ابري. دونك هادشي اللي كان. ملاحظه اخرى، اللايف ديال هاد لا سيمين كندوي على لا سيمين ديال لو 16 نوفمبر غتكون مع واحد الشخص اللي سميتو اسامه اللي عنده سبيسياليتي روبوتيك. دونك كونوا في الموعد ونتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.